السلام عليكم. جيت وجبت معايا البريق العجيب. المهم تي دخلنا عليك بالله. المهم تي ما قولي لنا شنو في هذا البريق هذا. هاد البريق كنت شاريه جوج، واحد تهرس واحد بقى، واني هذا راه عزيز عليا مخليه لكم. شنو فيه؟ شنو وأنا واش عمرك طيبتي فيه؟ لا طيبت فيه، ودابا دابا مابقاش نطيب فيه. يلا. كنت كنطيب ملي كان خو. دابا مشى خو تهرس بقى هذا. بقى فيك. بقى فيا نوبه نوبه كيعجبني ونوريكم شنو فيه. ورينا شنو فيه. ها انت شنو فيه، ها انت. ها انت. كندير فيه الوريقات ديال الضو. ندير الوريقات ديال الضو، ها الوريقات ديال الضو كندير فيه السويريت. السرد الماري. السرد الماري دايم شحال كنديريه في جيبي. لا دايرة فيه السويريت، ها هو دايرة فيه الوريقات ديال الضو، ها هو الوريقات ديال الضو. ايوا يا البريق، ايوا هو البريق العزيز. ها انت الوريقات ديال الضو ديال عام. تعرفي من كان اللي كنخلص الضو كنديرهم هنا هو الساروت. ايوا واش غادي ندير؟ هاد البريق شنو اخر؟ انا جايك، انا جايك انت مولات الخير، لحقاش هاد البريق راه زاكي. انت مولات الخير، ها انت ها الوريقات ديال الضو كاملين. لحقاش بعض المرة كنغلط، اللهم هاد البريق كيواسيني. كيواسيني بزاف، كيواسيني. ونزيدكم كندير تاني فليساتي مرة مرة، هادو 50 درهم. لا احتاجيت شي كنجمع بشوية، لا احتاج شي ضويو ولا شي. ونزيدكم حتى 4 دريال و100 دريال و1000 فرنك. ماشي الخير هذا، ليه الحمد يا رب. عزيز عليك هاد البريق. هذا هو البريق ديالي تبارك الله، كنرمي فيه كنخلص فيه كلشي. ها الوريقات ديال الضو، ها ديال الضو، ها ديال الضو. شي شحال ديال الضو، ها انت، ها ديال الضو. فين سويريتي؟ ها سويريتي. فين الساروت؟ ساروتي، ساروتي. ها هو، ها هو. ها هو، ها هو، ها هو. ها سويريتي، ها. هذا باش ما يتلفش ثاني دايرة ها ديكور هنايا. وي دابا علاش ليلى جيت ناشف ومن ناشف هذا باش نعقل عليه، كيطيح ليا البريق اللي كيساعدني. كيطيح ليا كندير هكا دغيا كيبان لي البريق كيساعدني. ايوا سويريتي ها نتوما، ها هما غادي يولي كلشي الامانة. تربي تاني حضر البركة، مرة 4 دريال، مرة 100 دريال، مرة الوريقات ديال الضو. انا غادا مع هاد البريق واني بقى فيا داك الواحد اللي تهرس، ماشي مشكل. يعني هذا كيساعدني، مخبعه فيه كلشي. كلشي كيسول فيك وبغاو يهضروا معاك، شنو كتقولي لهم؟ كنقول لهم يرضي عليكم وديروا خاوه خاوه وبغيو بعضياتكم.